يوجد رجل يمكن أن يعطي الأمر بإطلاق النار على 350 ألف نسمة مدنية عزلاء لا شيء في يدها إلا كتاب الله، لأن من الواجب حنا صوبنا الخمسات، كل واحد غادي يكون في المسيرة، غادي يكون من القبيلة ديالو عنده المدرر ديالو واللي تيتشارط معاه، وكل واحد صوبنا له الخمسات، امرأة ورجل، باش حتى إلا ما كانش على الطهارة الكبيرة يمكن له ياخذ في يدو الخمسة. فما يمكنش 350 ألف الناس تتلو كتاب الله وتقرأ آياته وتتحصن بها وتتسلح بما فيها من قوة وما فيها من إيمان وما فيها من معطيات ومنطلقات، لا يمكن لأحد أن يقدم على أن يطلق عليكم النار شعبي العزيز، وإن كان وننفرض أنه وقعت. ايوا سيدي صفار، احنا وقعت، احنا وصلنا لديك الحداده وقالوا ضربوا. ايوا هادشي راه وقع، راه شفناه، كاين اللي سمعنا به بحال الخرافه وكاين اللي عشناه. الى المغاربه اللي تنسمع بهم وعشت معاهم وتنعرفهم هما المغاربه اليوم، راه ديك الساعتين ما تخلعناش.